السلام عليكم احبابي في الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم اخوكم فيصل اندري. مرحبا بكم في قناه فيصل انفو. مرحبا بكم في فيديو الرابع ديال فورماسيون مايكروسوفت اكسل. شفنا ديجا لا بريزونطاسيون غرافيك ديال الانترفاس ديال مايكروسوفت اكسل، وشفنا دي فونكسيون، وشفنا دي راكورسي. فوالا اليوم عندنا ان تي بي جديد اللي هو على شكل فاكتور. كما كتشوفوا انا ديجا ديسينيتو، يعني كما سميتو اللي بغا يسوفي التمرين يدير بوز ويديسينيها ومن بعد نكملو التمرين ان شاء الله. فوالا عندنا اكزومبل ديال لا فاكتور، هاد اكزومبل ديال فاتوره على الشكل كيكون فيها لادريس التليفون او كود بوستال، وهنا عندنا ان طابلو ديال المبيعات ديالنا، المبيعات اللي بعنا لا بيرسون ولا سوسيتي ولا شركه، يعني شركه ولا شخص. هنا كيكون عندنا دي ريفيرونس، كيكون يعني كل برودوي كيكون عندنا واحد دي ريفيرونس او واحد ماتريكول ديالو كنعرفو به عندنا حنا او نيفو ديال الشركه ديالنا. وهنا كيكون ديزينياسيون، يعني السميه ديال لي برودوي اللي عندنا. دونك هنا مثلا عندنا اكران، unité centrale, clavier, souris, PC portable, data show et clé USB. عندنا دي quantités اللي تبعو 15, 25, 31 jusqu'à 18. هنا عندنا دي prix unitaires hors taxe. ما معنى hors taxe؟ hors taxe هو ما فيهش خارج عن الضريبة، ما فيهش الضريبة، هو hors taxe. يعني ما فيهش ما كيتحسبش، مازال ما تحسباتش فيه الضريبة. هذا هو اللي كنقولو بري unitaire hors taxe. هنا كما شفتو يعني راه ديجا درت يعني العملة المغربية ديالنا، يعني راه ديجا شفناها في الفيديو الثالث كيفاش كان جبت العملة المغربية. وهنا عندنا دي مونطون اور تاكس. يعني شنو هو لي مونطون اور تاكس؟ هما لي بري يونيتير غادي نضربوهم في لا كونتيتي، يعني غادي نهزو هاد لي بري يونيتير وغادي نضربو في لا كونتيتي. من بعد غادي نشوفو ان شاء الله كيفاش غادي نحسبو لي توتال اور تاكس، يعني مجموع ديال هاد لي مونطون. وغادي نشوفو دي ريميز يعني بواحد البورسونتاج. غادي نشوفو كيفاش ان شاء الله غادي نحسبو البورسونتاج. ومن بعد غادي نحسبو عاود غابي ولي ريستورن. وفي الاخر ان شاء الله غادي نشوفو لي بري نيت تي تي سي، غادي نشوفو ما معنى البري نيت تي تي سي. دونك على بركه الله هنا غادي نديرو الفونكسيون ديالنا اللي ديجا شفنا اللي هي لا فونكسيون برودوي. غادي ندير دوبل كليك، غادي نسيليكسيوني اونطري. دونك هنا فوالا هنا غادي نعاود نموديفيها، ديجا خرجت ليا بالاورو. غادي ندير كوبيي فوالا، وغادي نسيليكسيوني، غادي ندير كليك دغوا فورما دو سيلول، وغادي نمشي النومبر كما ديجا شفنا. غادي نكليك على مونيتير، اصلا هو راه ديجا ديفينا ليا السيمبول. وغادي نكليك على الرمز اورو وغادي ندير ام فوالا، دبل كليك اوكي. فوالا رجعت لي العمله المغربيه ديالي، يعني ماد كما ديجا شفنا العمله المغربيه ماد. هنا الا لاحظتوا ملي درت كوبي هنا عندها دي تري يعني صغار، وهنا ملي درت كوبي جبد ليا دار لي كوبي لي تري. دونك ماشي مشكل، غادي نعاود نسيليكسيوني ياك ردوا معايا البال، وغادي ندير كليك دغوا وغادي نمشي لفورما دو سيلول وغادي نمشي لبوردور. وهنا راه ديجا هاد التري هنا غادي نكليكي عليه، نكليك على هاد ستيل وغادي نكليكي هنا في الوسط وغادي ندير اوكي. دونك فوالا رجع لنا ميم ستيل، باش ما يكونش شي فرق في ستيل ديال سميتو. يعني ردوا البال ملي كدير كوبيي راه هو كيكوبي هاد التري وكيعاود ليه هنا. سي كلير، ممكن راه واضح ما فيهش حتى شي مشكل. دونك هنا غادي نمشي نحسبو توتال اور تاكس. دونك كيفاش غادي نحسب توتال اور تاكس؟ هو المساعده ديال فونكسيون سون. دونك ايغال اس او دوزيام او دوبل كليك، وغادي نجمع هاد لي مونطون كاملين وغادي ندير اونطري. فوالا عندي لو سوم ديالي هو 208,300 درهم مغربيه. هنا عندنا دي غوميس، هنا غوميس وعندنا قال لك بانه هو غادي ينقص لي. يعني لي غوميس هادو لي غوميس غابي وريستورن كيتسموا لي تخوازير. عقلوا عليهم، هاد لي تخوازير كينقصوا في المونطون ديالي، يعني هادو كيعطيوهم السوسيتي الكليون ديالها، يعني كتنقص
كتنقص ليهم. يعني مثلا ديتي واحد لا كونتيتي كبيره ولا عندك شي مشكل في البرودوي ديالك، هادو ديما كينقصوا ليا من المونطون ديالي اللي جمعت المونطون اوغ تاكس، يعني كنقصوهم، يعني هادو كيتنقصوا. عاد من بعد غادي نزيدو ليهم واحد لا تيفيا ديال 20%. ردوا البال، هادو اون فوا كنشوفوهم غوميس غابي ريستورون كيتسماو لي 3 زير، هما كيتعطاو بلي بورسونتاج. غادي دونك كيفاش غنحسبو، غنجي لأون فاز ديال غوميس ندير كليك ندير ايكال تساوي، غادي نهز هاد التوتال اوغ تاكس، هو عطى ليا بان غادي نقص ليه 6.5. يعني هاد لا سوسيتي عطات لك اليوم ديالها واحد نقص ديال 6.5. دونك ولكن قبل غادي نضربو 6.5 وغادي ندير شيفت بورسونتاج في الكلافيي وغادي ندير اونطري، نعاود سوبريمي ايكال، غادي نهز توتال اوغ تاكس، غادي ندير مضروبة في 6.5% من الكلافي ديالي وندير اونطري. دونك هنا غادي يكون عندنا ان نوفو بري نت كوميرسيال. كيفاش غادي ندير ايكال، غادي نهز هاد توتال اوغ تاكس ناقص الريميز اللي درت هاد لا سوسيتي لهاد الكليون ديالها. ردوا البال، ولكن عندنا الفونكسيون ديالنا باردون اللي هي سوم اس او ام دوزيام او، وغادي نهز هاد المونطون وغادي ندير بوان فيرغول ناقص هاد الريميز. سي كلير، راه ديجا شفناها في الفيديو الثالث. فوالا هنا عندنا ان نوفو، يعني واحد الغيدوير، يعني واحد الرابع اخر، يعني كينقص اللي هو على يعني بحوالي 7.65. دونك اش غادي ندير، غادي ندير ايكال، واش غادي يمشي للتوتال اوغ تاكس؟ لا، هذا صافي مشى، هذا قديم، بحال قلت واحد المونطون قديم. غادي نهز هذا، ها هو جديد، هذا هو المونطون الجديد، وغادي نضربو 7.65% وندير اونطري. دونك غادي نعاودو نحسبو ان نوفو بري نت كوميرسيال. دونك كيفاش غادي ندير ايكال سوم دوبل كليك، غادي نهز هاد البري نت كوميرسيال اللي كان قبل وغادي ندير بوان فيرغول وندير ناقص ونقص منها هاد الرابع اونطري. دونك هنا عطاونا ان نوفو ريستورون. دونك غادي نهز ايكال ونهز هاد البري نت كوميرسيال ونضربو في 2.5%. اتونسيون، لا درت 2.5 راه حساب اخر هذاك. اتونسيون، ردوا البال، ردوا البال واش داير البورسونتاج، سي كلير بالبورسونتاج. دونك هنا غادي ندير دوبل، غادي نجي لهنا ندير دوبل كليك وغادي نزيد في المية اونطري. دونك غادي نعاودو نحسبو ان نوفو بري نت كوميرسيال جديد. دونك ايكال فونكسيون سوم، غادي نهز البري نت كوميرسيال، اتونسيون هذا راه صافي ولا قديم، دونك هو جديد، وندير بوان فيرغول وندير ناقص هاد نوفو ريستورون. دونك هادو كيتنقصو. فوالا هذا هو البري نت كوميرسيال. دونك هذا هو البري الاخير اللي غادي نخلصو عليه، غادي نزيدو عليه واحد التيفيا ديال 20%. هادي تيفيا يعني واحد الضريبه هادي كتخلص للدوله، يعني هادي كتعطى المونطو اللي غادي نحسبو هنا، هذا كيمشي للدوله، يعني كنخلصو في الضريبه ديالنا. يعني لي تيفيا فيهم يعني مختلفين على حسب لي برودوي، يعني كاينه 7%، كاينه 14% وكاينه 20%. دونك هادو هما لي تيفيا لي كاينين. دونك ايكال غادي نهز هاد نوفو بري نت كوميرسيال وغادي نضربو في 20% بورسونتاج ايكال. دونك هاد 35,000 درهم ماشي ما كيهزها، ما كتهزهاش لا سوسيتي. هاد يعني هي هاد المونطون كديو كنخلصوه في الضريبه، يعني الشركه كتهز هاد المونطون وكتخلصو في الضريبه، يعني كترجعو للدوله. دونك هنا غادي نحسبو البري نت تي تي سي. شنو هو البري نت تي تي سي؟ هو توت تاكس كومبريز، يعني كنهز يعني واحد المونطون فيه يعني باحتساب الرسوم، يعني كنسمعوا الا كتسمعوا باحتساب الرسوم هو هذا تي تي سي باحتساب الرسوم. دونك غادي نهزو هاد البري نت كوميرسيال وغادي نزيدو سوم دوبل كليك. دونك هنا غادي نديرو فونكسيون سوم دوبل كليك، هي نورمال غنديرها لكم بالطريقه العاديه باش تفهموا. دونك ايكال غادي نهز هاد البري نت كوميرسيال
وغادي نزيد ليها لاتيفيا ديال 20%. إيكال دونك هذا هو البرينت تي تي سي، يعني هذا هو الموطون الاخير اللي غادي يخلص الكليون للشركه. دونك هنا غادي نرجع ندير ايكال سوم وغادي نجمع لي دو مونطون وندير اونتري. فوالا هو دونك المونطون الاخير اللي غادي يخلص الكليون للشركه هو 210,437.75 درهم. دونك هنا غادي عطيت هنا واحد ليكزومبل ديجا باش على حسب الكتابه. الا لاحظتوا هنا الكتابه دازت ليا لي زوتر سوليل، انا بغيتها ترجع ليا غير فواحد السوليل. هذا غير واحد ليكزومبل خارج على التمرين. دونك كيفاش بغيت انا يتجمع ليا غير في واحد السوليل وحده. دونك كيفاش؟ دونك هنا الا لاحظتوا خرجت شدات ليا تقريبا 3 لي سوليل. هي نورمالمون راه واحد السوليل، راه ما كايناش في السوليل، كاينه غير في السوليل H7، راه ما كايناش في السوليل E7، راه الا لاحظتوا راه انا خاوي. دونك كيفاش غادي نجمعها في واحد السوليل؟ هي خصني ندير لها غونفايي على لين اوتوماتيك. دونك كيفاش؟ راه نجي الالينيومون ونكليكي على غونفايي على لين اوتوماتيكمون. دونك فوالا هي رجعت في واحد السوليل ونجي ندير لها سونطري اليني سونطري. دونك هذا غير اكزومبل. دونك هنا غادي نجي نشوفو ان شاء الله كيفاش غادي ندير لا ميزون باج. Ça veut dire quoi؟ كيفاش هاد لا ميزون باج؟ لا ميزون باج هي كيفاش غادي نقاد الورقه ديالي قبل من امبريميها. هذا هو اللي كنقصدو به لا ميزون باج، يعني غادي نقاد لا طاي ديالها وغادي نقاد لي مارج ديالها مع قبل ما ندير ليها لامبريسيون. يعني عوض باش مثلا نقص الورقه ديالي تكون مقاده في الورقه ديالي، مثلا في الاغلبيه كنامبريمو في الورقه A4. دونك كيفاش؟ دونك الا جيت ندير لها ابيرسو افون لامبريسيون، نشوفها قبل امبريميها. فين غادي نشوفها؟ عندي هنا، ها هي هو البوطون ابيرسو افون لامبريسيون. الا ما عندكمش غادي نجي لهاد لو بوطون بيرسوناليزي وغادي نزيدو، ها هو aperçu avant la pression. نعاود نقول لكم فين غادي ناجوتيو. الا ما عندكمش هذا البوطون aperçu avant la pression شنو كيعني بانه نشوف الورقه ديالي قبل ما امبريميها، قبل ما ندير امبريسيون في لامبريمون. دونك الا ما عنديش هنا كيفاش ناجوتي هاد لي بوطون؟ كنجي كنكليكي على البوطون بيرسوناليزي وكان هنا الا كان ما كانش هنا غادي كليكي وغادي نكوشي aperçu avant la pression. دونك فوالا دابا نشوف الورقه ديالي، نشوف هاد لا فاكتور قبل ما امبريميها، ندير كليك على aperçu. دونك فوالا هذه هي الورقه ديال هادشي اللي غادي نامبريمي فيها. في الاخرين كاينين في ورقات اخرين، ها هما هنا ندير باج سويفون. فوالا دونك كاينين. دونك هذه ماشي خدمه مزيانه. دونك كيفاش غادي نقاد الورقه ديالي تخرج قاده في واحد الورقه؟ دونك هنا ندير فيرمي، ردوا معايا البال، فيرمي، وغادي نجي ندير سيليكسيوني الورقه ديالي، ردوا معايا البال، سيليكسيوني. سواء نبدا من هنا ولا نبدا من الفوق، ما عنديش حتى مشكل. نبداو من هنا وغادي نهبط زيد المهم ممكن نزيد لين اخرى وغادي نجي لا ميزون باج. ردوا معايا البال، غادي نجي لا ميزون باج وغادي نكليكي على زون دو لامبريسيون. زون دامبريسيون نعاود سيليكسيوني الورقه ديالي هي الاولى ياك، المهم حتى ممكن نزيد شي شويه وغادي نجي ميزون باج وغادي نكليكي على زون دامبريسيون وغادي ندير ديفينير. دونك فوالا هنا الا لاحظتوا عندي واحد الخط مزايد هنا، يعني شنو كيعني؟ كيقول لك اودي راه باقي الورق، يعني باقي غتخرج لك في الورقه الثانيه. ردوا البال، ممكن تلقاو ثلاثه، ممكن هنا راه كيعني لكم بانه راه باقي لامبريسيون ديالكم غيخرج في جوج وراق. دونك غادي نجي ندير امبرسيون بون لامبريسيون. فوالا كيما قلت لكم واحد الطابلو هنا، واحد الطابلو فوالا النص ديالو راه باقي في الورقه الثانيه. دونك كيفاش غادي نقادو؟ ردوا معايا البال، غادي نجي ميزون باج هنا الا درت ابيرسيون فون لامبريسيون راه ممكن نقادها هناني. دونك نكليكي هنا غادي تخرج واحد بتيت فانيتر سميتها ميزون باج. الا لاحظتوا هنا عندي لورينتاسيون، عندي بورتري يعني ورقه تكون واقفه ولا بيزاج، افقيه ولا عموديه. هنا عندنا ريدوير غروندير على تاي نورمال، هنا نورمالمون كتكون 100% في الحالات العاديه ديالو كتكون 100% دائما. دونك غادي نعاود نقص شي شويه، ندير واحد كليك وندير اوكي، نشوف واش دخل ليا الطابلو ديالي. الا دخل مزيان تبارك الله، ما دخلش غادي نمشي نعاود الميزون باج، نعاود نقص شي شويه وندير اوكي. فوالا دابا راه دخلت مزيان، يعني خلات شي شويه هنا وهكا. دونك ميزون باج، نكليك على ميزون باج هنا فورما دو بابي. اتونسيون ما تكونش بي 5 ولا A5 راه
قل من A4. ردوا معايا لك، هي كتكون اللي كيديروا لها فيها فوتوكوبي ديال لا كارت ناسيونال، هي ديك هي A5. كاينه A3 يعني مزيد عليه شي شويه، كاينه A2 وكاينه A1 وكاينه A0. ردوا البال، هادو اوراق كبار. دونك A4 و A5 هما صغار، سي كلير. A5 الصغيره كاع، و A4 يعني هي الورقه العاديه اللي كندير فيها الطبيعه، وكاينه A3 كبيره عليها، هي و A2 و A1 و A0. دونك اوكي. دونك هنا نشوفو حوايج اخرين، نشوفو لا مارج مثلا باش تقاد ديال الورقه ديالي ممكن يكون مزايد بزاف. ممكن نجي هنا لا مارج وندير في لا غوش و droite نقص شي شويه، فوالا. وكاين في لاهو في لو با ديالو نقص، ممكن. وممكن هنا سونطري سور لا باج ندير اوريزونتالمون باش تجي ليا مقاده. الا لاحظتو راه تزايد شي شويه، رجعت للوسط شويه. هنا غادي نلقى لونتيت et le pied de page. يعني مثلا الى عندي شركه راه ممكن ضروري ندير لو بي اللوغو ديال الشركه ديالي. دونك كيفاش غادي نجي لونتيت لو بي نكليك عليه هنا لونتيت، وغادي ممكن في لونتيت نزيد هنا بزاف د الحوايج. ردوا معايا البال، في لونتيت ممكن نزيد بزاف د الحوايج اللي هي بارتي غوش بارتي سونترال بارتي. ممكن هنا نزيد اللوغو. فوالا كيفاش نزيد اللوغو؟ ممكن هنا ها هو انسيغ ان ايماج. الا ديجا عندي اللوغو ما بغيتش مثلا نزيد ندير اكزومبل هنا مثلا فيصل انفو مثلا، باردون انفو. وهنا ممكن نزيد مثلا لا دات. فين كيفاش غنزيدها؟ ها هما عندي هنا انسيغي لا دات، انسيغي لور، انسيغي نومبر دو باج. انا بغيت انسيغي لا دات، فوالا اوكي. ندير اوكي قبل ما نخرج كاع، قبل ما ندير فيرما هما كيبانو ليا هنا. بغيت نزيد لو نومبر دو باج، مثلا هنا نزيد لو نومبر دو باج. كيفاش؟ غنمشي لميزون باج، وغادي نمشي عاود في لونتيتي بي دو باج ونكليكي على بي دو باج. هنا في السونتر بغيت نزيد نيميرو دو باج، فوالا، او لو نومبر دو باج اللي يعجبك، سوا نسير لو نيميرو دو باج او لو نومبر دو باج. يعني شحال من باج عندك، فوالا اوكي. ها هو زاد اوكي. دونك نمشي لتحت ونشوف نلقى مثلا بغيت نزيد مثلا شي حاجه اخرى، مثلا لو بي دو باج. نزيد مثلا لوغ، مثلا هنا في الوقت نزيدها هنا مثلا غير اكزومبل مثلا، فوالا امتى تخرجات ولا مثلا، فوالا. دونك هنا نحيد هاد المثلا. كيفاش بغيت نحيد؟ غنعاود نرجع لميزون باج، نكليك على البي دو باج، وغادي نجي نسيليكسيوني هذا وندير ليه سوبريمي بالكلافيي وندير اوكي. سي كلير. مثلا لونتيت بغيت نحيد لاطات، نسيليكسيوني هذا وندير سوبريمي بالكلافيي اوكي. اوكي فوالا. نفيريفي الورقه ديالي قبل ما امبريميها، فوالا. مثلا ندير لوغو هنا، مثلا هنا بغيت هنا مثلا يعطيها لي سباس ما بين اللوغو والكتابه ديالي. كيفاش؟ غنمشي لميزون باج ونرجع لا مارج ونزيد هنا في الهو ديالو، مثلا هنا مثلا، فوالا. الا لاحظتو مثلا نقص باقي شي شويه، اوكي. مثلا هنا هنا ميزون باج، مثلا هنا البي دو باج. ها فوالا البي دو باج هنا كذلك بغيت نزيدهم يكونوا طالعين شي شويه، فوالا، ما يكونش في الضبط في تحت في الورقه. دونك هنا ميزون باج هنا الفوي غادي نشوفو ان شاء الله لي لينا ريبيتي الكولون ريبيتي ما معناهم. مثلا كيكون عندنا دي تيتر، مثلا عطي لكم اكزومبل هنا، مثلا عندي بزاف، عندي لا فاكتور ديالي كبيره بزاف، ولا ما عندي مثلا سي با دي دوني كتار بزاف. انا بغيت مثلا هاد لي لين يتعاودوا، ماشي شاك يعني في كل الوراق، في كل ورقه، يعني ماشي مثلا الورقه الاولى يكونوا فيها غير هاد لي تيتر، في الورقه الثانيه ما يكونوش فيها. دونك كيفاش غادي نشوفوهم ان شاء الله في فيديوهات اخرين. دونك كيفاش غادي نجيو لهنا، غادي نشوفو كيفاش غادي نسيليكسيونيهم لي لين ولي كولون ريبيت، يعني اللي خصهم يتعاودوا في كل ورقه. يعني في كل ورقه مثلا عندي 10 اوراق 20 ورقه، خص مثلا هادوك لي تيتر يتعاودوا في كل ورقه. سي كلير. دونك اوكي. هنا نرجع بغيت ندير امبريمي، غادي ندير امبريمي، ما بغيتش ندير فيرمي، ونرجع للورقه ديالي ها هي. دونك هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذه الحصه. كنتمنى يكون كل شيء واضح. كنشكركم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.